السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بصوا يا جماعة بقى، احنا بنتكلم على الجهاز دوت النهاردة، اللي هو ناس كتيرة افتكروه بتاع مايك أساسا. ده جهاز ناقل إشارة لأربع أماكن. تمام. ده الجهاز دوت معاه ده الترانسفير اللي دوت الناقل، ودولت الأربعة ريسيفر بتوعه. تمام. بينقلوا إشارة عشان بس إيه نكون فاهمين. ده بينقل إشارة، ملوش علاقة بالمايكات، ملوش علاقة بالمايكات. دي اللي بقول لكم. ها، تمام. فهنشوف بقى ايه الدنيا بتاعته من جوه ديت شكلها ايه، عشان برضو ايه نبقى فاهمين احنا بنتكلم على ايه. بصوا بقى يا جماعه، ده اهو ادي الجهاز بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت اهو. تمام. ده الجهاز هنا اللي هو بيبعت الاشاره. ده الدخول بتاعه. تمام. ليفت ورايت اهو. ودي الانتنه بتتحط هنا، ودوت الادابتر بتاعه اللي هو ال 12 فولت. خلاص يا جماعه، ادي الانتنه. وين الانتنه؟ اهو ده كده الكابل الشواحن. ده الادابتر. اللي هنا دلوقتي كده برضو ايه ادي الانتنه يا جماعه. دي الانتنه. تمام اهي. تحط هنا كده. ماشي اهو كده. ساعتك تعملها كده اهو. تمام. تدخل عليه اللي انت عايز تنقله. تدخل عليه اشاره بقى من ميكسر، تدخل عليه اي حاجه اللي انت عايز تنقلها بتوصلها فيه هنا كده. تمام اهو. توصلها هنا ليفت ورايت ستيريو. وده تحكم في الجين ليفت والجين رايت. يعني انت عايز تعلي اليمين او عايز توطي الشمال، عايز تعلي الشمال توطي اليمين، زي ما سعادتك عايز. تمام اهو. ده هنا كده، ده بيتحط بقى ايه جنبك، يعني في المكان اللي انت ايه بتنقل منه، جنب راكه بقى، جنب ميكسر، جنب ايا كان يعني. تمام. ده بقى الريسيفرات بتاعته اهو. ده كده اهو. اهو اللي انتوا شايفينه ده كده اهو. تمام. ده الريسيفر بتاعه، ده بيشتغل من هنا كده، بس طبعا هو مش مشحون، بيتوصل بيو اس بي. في هنا بقى ايه اليو اس بي بتاعه اهو. يو اس بي عشان سعادتك تشحن. في 4 عندك من اللي هم الايه اليو اس بي العادي، الشحن العادي مش التايب سي. ماشي. وسعادتك بقى في حاجه جميله قوي، ان في عندك هنا بند. يعني في عندك يعني ممكن تغير النغمه، مش النغمه كده، ممكن تغير التردد بتاعه. يعني مثلا تشغل 2 على تردد معين، والاتنين التانيين على تردد تاني. ده ممكن انت توصلهم هنا. طبعا هو اول ما بيتوصل من هنا في انفراريد هنا، انت بتدوس ست نفس المايك اللي هو الهاند. تمام. المايك دوت اللي هو بتاع بي اس اس ده. تمام. بس هنا بيختلف، دوت بيبعت اشاره، انما التاني بيستقبل اشاره. فانت تظبط ديت. المسافه بتاعته بتوصل ل 100 متر. تمام. فده ان شاء الله باذن الله هبقى اجربه لكم كده عملي عشان تبقوا فاهمين. طبعا في بقى يقول لك ايه، طب انا ما عنديش القصه ديت، يعني انا ما عنديش اللي هي البنانه ديت، او ما عنديش المونو دوت. ساعتك هتجيب كونفرت، عندك اكس ال ار، هتجيب كونفرت تروح مركبه هنا، يتحول من هنا لاكس ال ار بس. وتوصله بقى، توصله على باور بقى، توصله على سماعه باور، على مسافه مش عارف ايه الكلام دوت. فانت براحتك بقى اهو. تمام. احنا عندنا الجهاز اهو. اهو الشكل اللي انتوا شايفينه دوت اهو. ده مش بتاع مايكات، ده مش بتاع مايكات، ده بيرسل. ده سعادتك ده بيرسل دوت، بيرسل اشاره من مكان لمكان. مش هنا دوت اللي بيستقبل وبعد كده يرسل لدوت، العكس. ماشي. عشان بس ايه نبقى فاهمين احنا بنقول ايه. ماشي يا جماعه. تمام. طبعا بيبقى جاي معاه بقى الايه الجاكات بتاعته المونو، اللي هي بتاعت التوصيلات. لو انت عايز توصل هنا مونو او اكس ال ار، تمام، بيبقى جاي معاه 2. ومعاه جاي معاه الادابتر بتاعه.
والاربعه. الميزه بتاعته بقى اللي انت بتوصل اربعه، يعني دوت حاجه جميله قوي. يعني يطلع عندك لاين كهرباء، تمام، انت ممكن توصل الليفت والرايت عندك 4 يمين و4 شمال لو انت شغال استيريو باتنين بس، وممكن توصل الاتنين التانيين اي سماعات تانية، فده حد ذاته حاجه كويسه قوي يعني، وبيوفر عليك كتير يعني. تمام يا جماعه. فالجهاز دوت يا جماعه اللي هو بيرسل. طبعا في ناس بتقول لك بقى طب الشحن بتاعه بيقعد قد ايه والكلام دوت. الحقيقه انا ما جربتش الشحن بتاعه، بس مثلا هنقول مثلا ساعه ساعتين الكلام دوت. سعادتك انت ممكن تجيب ادابتر اللي هو بتاع الموبايل العادي وتحط فيه، ده لو مكان ثابت يعني او اللي انت عايزه يعني. تمام، توصله كده وتوصله بالادابتر مع التوصيله بتاعته، وبيبقى شغال شحن على طول، ويعني شغال على طول، مش هيفصل معاك ولا هيعمل زنه ولا الكلام دوت. ماشي يا جماعه، عشان بس ايه تبقوا فاهمين احنا بنتكلم على ايه. خلاص، كل يوم بقى هكلمكم في حاجه جديده من هنا ورايح بقى، كل يوم في حاجه جديده بقى، ولايفات كده جميله كده على بالليل كده نتكلم. انا بس عشان دوت كنت مخزنه عندي بقاله كتير. ده حاجه محترمه، تمام، ده موجود متاح. السعر بتاعه بقى اخيرا يعني ده اللي يهمكم طبعا اكتر من المنتج، معرفش ليه. ده عامل 2500. ماشي يا جماعه، عشان بس ايه نبقى فاهمين دوت بيشتغل لايه. طبعا الناس اللي معاها مونيتورات كهرباء والكلام دوت وبتعاني من الاكس ال ار المسافه الطويله والكلام دوت، حبيبي عنده، وبتعاني من المسافات الطويله، فانت جالك الجهاز الجميل دوت ان انت بتقدر تتحكم فيه. والميزه بتاعته اللي بقول لك بيخرج لاربع، يعني بيخرج اشاره واحده او اشارتين مختلفين لاربع رسيف، يعني اربع اماكن مثلا، او اربع اماكن، اربع سماعات، اربع مونيتورات، ايا كان بقى انت ممكن توظفه زي ما انت عايز. ماشي يا جماعه. طبعا الكواليتي بتاعه حاجه يعني حاجه فوق المحترمه كمان. ماشي يا جماعه. وده زي ما بقول لكم دوت موجود، ولو عوزتوا انتوا عارفين ارقام التليفونات موجوده، رقم تليفوني موجود ان شاء الله باذن الله. اندرو بيقول لي كنت عايز اعرف لو معايا مايك هاند دايت هل في امكانيه ان اظبطه مايكات غيرها؟ معرفش والله، على حسب الباند اللي شغال عليه، على حسب الريسيفر دوت، او على حسب الجهاز اللي عندك اللي موجود، الباند بتاعه متوافق مع الباند بتاع التردد، يعني التردد بتاعه متوافق مع التردد بتاع المايك ولا لا. ماشي، عشان برضو ايه نبقى فاهمين احنا بنقول ايه وبنعمل ايه. ماشي يا جماعه. ده الفيديو ده هيبقى موجود، وشيروه انتوا بقى على كل الاماكن وكل المنصات اللي عندكم، وان شاء الله باذن الله في فيديوهات جديده لحاجات نازله لسه جديده ان شاء الله، او حاجات كانت موجوده وانتم ما عندكوش خلفيه بيها، او حاجات موجوده في السوق وانتم لسه ما سمعتوش بيها. فان شاء الله باذن الله كل يوم بقى كده نبتدي في اللايفات الجميله الحلوه على المنتجات اللي نازله جديده. هبقى اعمل لكم بقى فيديو ازاي بيتوصل، ازاي بيشتغل الكلام دوت، كل اعمل لكم فيديو عليه. بس انا قلت ايه اقول لكم بس ايه نبذه تانية. اقول لكم ده مش بتاع مايكات، ده مش بتاع دي اللي انت الشكل اللي انتوا واخدين عليه دوت، ده مش بتاع مايكات، ده مش مايك، ده مش مايك. ماشي، اللهم بلغت، اللهم بلغت. ماشي يا جماعه، عشان ما اطولش عليكم بقى. خلاص، فان شاء الله بالليل ان شاء الله لو كان في لينا عمر ولينا نصيب نبقى نتقابل بقى ايه ونتكلم مع بعض في شويه حاجات كده ان شاء الله. ماشي، يلا، السلام عليكم.